مش سنه سنه. سنه سنه. افتح بقى جامد كده، نور كده، قرب يا قلنا. هرزق تحسها سنه طبيعيه. سنه ايه دي بقى؟ ده كان شكله وحش. امال دي سنه ايه؟ سنه خشب. طب عاملها ازاي؟ ده شغل انا بقى، انا هقعد ادفع كل يوم 400 500 جنيه. خشب نوع. خشب نوع. لا عاملها ازاي بقى؟ بقى؟ على الجلخ ونعمتها زي الحرير. الجلخ. وقمت جاي فح الله من الجناب كده ومن الجناب كده وسنتها، يعني خليتها مسنونه بسن. وقمت جاي كبسها، جت طويله شويه، قمت عليها تاني واكل منها شويه على الجلخ، وقمت جاي كبسها، جت بسوى اللي بعدها. انت مش مضايقاك في حاجه؟ لا عادي خالص، وسادة مكانها والدنيا جميله والله. شكلها جميل، بس اصفرت من السيجارتين اللي انت شربتهم ده من امبارح راكبه. طب عايزين ندهنها اسطر. عايزين ندهنها اسطر عشان هي كده لونها غريب. اما ندهنها ابيض بس احسن من الاول. لا كنت تفتح بوقك كان شكلك عره. انا كنت بنكسف اتكلم. انما دلوقتي عادي. طب ومش راشقه في اللحم بقى ولا؟ واصله للحم وما بتوجعنيش، واصله للاخر. طبعا انا مش هعلق، كفايه اصحابك قاموا معاك بالواجب.